السلام عليكم ورحمة الله. كل سنة وانتم طيبين. تعالوا النهاردة هعمل لكم جريمة بكل المقاييس. هعمل لكم النهاردة النجريسكو الخطير. تعالوا معايا كده وهنشوف مقادير النجريسكو، ويا رب تعجبكم. وما تنسوش بقى تعملوا لي لايك وشير. خلاص، انا عملت الفراخ وتبلتها وحطيتها في التلاجة لحد قبل الفطار كده بساعة ولا ساعتين. هبتدي اسويه دلوقتي. انا هعمل النجريسكو. مقادير النجريسكو عندي نص كيلو مكرونه اسباجيتي، ممكن اللي هي المقصوصه اللي هي بتاعه الفرن عادي، دي او دي عادي مفيش مشكله، بس هي النجريسكو بتتعمل بدي افضل من التانيه يعني. وعندي جبنه موتزاريلا، وعندي سمنه، وعندي دقيق، حوالي 4 معالق كبار مليانين دقيق. ده بالنسبه للمقادير، انا هقولها كلها وبعد كده هقول كل حاجه لوحدها. وعندي ديت المقادير بتاعه الحشوه بتاعه الفراخ. عندي نص كيلو صدور فراخ متقطعه مكعبات صغيره كده. وعندي يعني كوبايه زيتون اسمر، كوبايه فلفل اخضر، كوبايه مشروم. واللي مش موجود عنده المشروم او مش متوفر، اللي هو المشروم ده اللي هو عيش الغراب، مش متوفر عنده، خلاص ما فيش مشكله، ممكن تشيليه، بس هو قيمه غذائيه عاليه يعني، بيدي فايده جدا للوصفه يعني. وعندي المفروض معلقتين جبنه كريمي، فانا مش متوفره عندي، فحطيت اللي هي جبنه المثلثات اللي هي الكيري. وعندي دي توابل، فلفل اسود، بابريكا، بهارات مشكله، ملح. وعندي بصل مفروم وتوم مفروم. هاخد المقادير دي علشان اعمل الحشوه بتاعت الفراخ الاول وبعدين اعمل البشاميل. انا عندي هنا الطاسه على النار اهي، على النار، وهحط فيها معلقتين 3 زيت كده. ممكن تتعمل بسمنه برضو عادي مفيش مشكله، يعني مش شرط الزيت، لا ممكن كمان بالسمنه. فانا هحط معاها عشان يعني الطعم كده يبقى افضل، هحط معاها معلقه صغنونه خالص سمنه. اما هيسخن الزيت والسمنه مع بعض كده، يبتدوا يسخنوا، هنزل بايه؟ بالفراخ بتاعتي في الطاسه كده. خلاص انا نزلت بالفراخ اهي، بفضل ايه شويه كده اشوحها كده لحد ايه اما لونها يغير. شوح كده لحد ما لونها يبتدي ايه يغير كده. الفراخ هي اللي ابتدت تدبل اهي، خلاص هنزل عليها بالبصل المفروم، واخده تشويحتين برضه، اخده تشويحتين كده. طبعا هنا انا ما بحطش التوابل دلوقتي خالص، مش هحط التوابل دلوقتي خالص. البصل انا اعتبر مقطعاها يعني خشن، مش ناعم كده. ابتدى البصل يعني خلاص. وهنزل بكوبايه الزيتون. الزيتون بيخليها جميله جدا، طعمها بيبقى حلو قوي، فيه مزازه كده وطعمه بيبقى جميل. هنزل بقى بالتوابل وناخد بالنا ان انا عندي الزيتون ده مخلي
ان وانا ببقى بحطه ان انا في الملح ما احطش كميه ملح كبيره، ليه؟ لان طبعا هتبقى حادقه منك وهيبقى الوصفه مش حلوه، فناخد بالنا ان انا ما احطش ملح كتير. هسيبها بقى المكونات مع بعضها كده يعني 10 دقايق، الميه بتاعتها تنشف، وبعد كده يعني بعد كده بقى خلاص ايه ابتدي ايه اضيفها للوصفه. هسيبها هي على النار وهعمل البشاميل. دلوقتي انا هعمل البشاميل. البشاميل بنحط معلقتين كبار سمنه او زبده المتوفر عندك، مفيش فيها مشكله خالص. دلوقتي انا سايبه الفراخ بتستوي على النار، فتاخد لها يعني حوالي 10 دقايق كده. وبحط برده مع البشاميل برده معلقتين زيت، يعني لازم يبقى يعني الزيت والسمنه يكونوا شكلهم كتير كده، ما يكونش حاجه قليله ينزل فيهم الدقيق ينشف، لا لازم علشان الدقيق ينزل فيه يبقى يعني يبقى فيه كميه زيت كويسه وسمنه كده، بحيث ان على طول الزيت يبقى مش باين فيه. خلاص هستنى لما يسخنوا كده. وانا عندي هنا ده حوالي لتر ونص لبن حليب على لبن بودر، لبن حليب على لبن بودر، يعني تقريبا كان عندي كيلو الا ربع لبن حليب، حطيت عليه الكيلو الا ربع التانيين لبن بودر بالميه بتاعته، بتبقى تحفه جدا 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 في المكرونه، احسن من اللبن الحليب كمان. خلاص هنزل بالدقيق كده بسرعه كده. بصي انا عايزه الدقيق يبقى كده، ما يبقاش الدقيق مكتل ومكلكع وشكله مش حلو، لا يبقى بالطريقه دي كده، بحيث ان هو ينزل في السمنه يبقى كانه حاجه سايله. خلاص انا عندي مكعب مرقه، انا بحبها بتبقى فيه جميله جدا، يعني في ناس مش بيفضلوا المرقه يعني، بس بصراحه انا بستخدمه، بحطه كده، بكون مخليه بودر كده وبحطه عشان يطلع ريحه جميله. خلاص بشوحه كده تشويحه معاه كده، لما يبتدي ريحه الدقيق تبتدي تطلع كده مع السمنه، ببتدي انزل بايه؟ باللبن شويه بشويه، شويه بشويه، افك كده عشان ما تجمدش منك، ما تكتلش، فبفك كده بحل شويه بشويه. بصي كده ربطت كده شويه، ارجع احط بقيه اللبن بتاعي اهو، وافكها بقى. احط بقيه اللبن، بنزل بقى بالجبنه اللي هي الكريمي، وبحط التوابل بتاعتي اللي ما بحطلهاش حاجات يعني كتير، هو ملح وفلفل اسود بس، مش اكتر من كده. الجبنه دي بقى بتسيح فيها بتدي طعم فظيع للبشاميل. هفضل بقى انا هقلب في البشاميل لحد اما يبتدي ايه يرقص كده. البشاميل اهي ابتدت تتقل اهي. انا اصلا مش النجريسكو ما بتبقاش عايزه بشاميل تقيله، بشاميل ايه مش تقيله قوي اهي كده بالوضع ده. بتاخد غلوه بس لما تبتدي تفقفق كده على وش البشاميل، نعرف على طول ان هي كده ايه تمام. تعالي كده بصي المشروم والفراخ اهي التتبيله خلاص كده تمام اهي، اهي ما عادش فيها ولا ميه ولا اي حاجه، خلاص ما عادش فيها سوائل، فهي كده تمام. خلاص هاخد البشاميل غلوه واحده بس لما يفقفق والحاجه دي، وبعدين هروح ارص المكرونه. البشاميل اهو اتعمل خلاص. بصوا كده هعمل ايه بقى؟ هاجي في الصينيه احط فيها شويه بشاميل كده من تحت كده، شويه حلوين يعني ايه عشان المكرونه اللي تحت، عشان الطبقه اللي تحت.
هاخد بقى ايه نص كميه الايه المكرونه اللي انا سلقاها. دي كده نص كميه الايه المكرونه، مش هسيبها كده، هجيب عليها بشاميل كده تاني كده. هو في ناس بيحطوا كده البشاميل وخلاص يعني كده، لكن انا بصراحه مش بحبها كده. انا بحبها اقوم خلطه كده البشاميل اللي فيها كده كده واحطها، تبقى كده غرقانه بقى في البشاميل وتحفه جميله. لما بعمل المكرونه البشاميل او المكرونه الجريسكو ببقى عاملاها كده، بتبقى تحفه. خلاص كده حطيت الطبق ايه اللي تحت، هجيب منديل انضفه. هجيب الحشوه بقى بتاعتي اهي وهحطها. بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لكم ان المشروم بيبقى طعمه زي الفراخ بالظبط، مش بتقدري تميزي ده فراخ ولا ده مشروم ولا ده ايه بالظبط دلوقتي. بس قيمه غذائيه عاليه جدا جدا جدا، مفيد جدا جدا، يعني حلو قوي كده. خلاص انا حطيت الحشوه، هبتدي انزل المكرونه اللي هو النص التاني. طبعا انا فوق مش بحط، مش بخلطه بالبشاميل زي تحت، لان انت فوق بتحطي كميه البشاميل اللي باقيه كلها فوق، فمش محتاجه ان انت مش محتاجه ان انت تحطي البشاميل فيه تخلطيه يعني، لان انت كده كده بتحطي. مش هحط كل كميه المكرونه دي عشان ما تبقاش يعني تقيله وكده، لان فوق مش اساسها المكرونه زي ما اساسها البشاميل الطبقه اللي فوق. ده طبعا كان يعني اكتر من نص كيلو شويه، فانا عشان كده يعني الحبه اللي انا خفت ان انا ممكن احتاجهم وزودتهم، هم دول اللي انا شلتهم، ما كانش لهم لازمه اصلا. خلاص كده اهي تتساوت ان شاء الله. هبتدي بقى كميه البشاميل اللي كانت باقيه كلها هنزل بيها ايه عليها بالطريقه دي، وزعها بقى في البايركس كده عادي. هو ممكن تعمليها في صينيه الومنيوم عادي، تيفال، اي صينيه، بس انا بحب اللي هي اللي بحبها في دي، بتبقى شكلها حلو قوي، بتتحط كمان على السفره، بتبقى شكلها شيك وجميله. مش هسيبهم انا البشاميل مش هسيبهم، بس تمام كده. بصي بقى ههزها كده، وهجيب ايه سكينه رفيعه واعمل كده كده،
بحيث ان ايه كله ينزل ايه تحت، تبقى كلها غرقانه كده. وههزها تاني واجيب بقى الجبنه الموتزاريلا احطها على وشها بقى. فظيعه، دي جريمه في المطبخ. النجريسكو دي جريمه اصلا. العيال واقفين صايمين. بس كده هدخلها بقى الفرن قبل المغرب بحاجه بسيطه خالص، يعني ساعه ما بتاخدش حاجه لان كل حاجه فيها مستويه. فهدخلها بقى الفرن وخلاص. بس قبل ما ادخلها الفرن لازم امسح كل حاجه طالت الصينيه عشان ما تعملش ريحه حريقه بقى كده وتبقى محروقه وشكلها مش حلو في الصينيه. هاخدها بقى واديها ايه الفرن. بصوا بقى كده، شوفوا الفراخ في الفرن انا ما حطيتلهاش ميه خالص، هي منزله ميتها اهي. كل الميه دي بعد كده هتتشرب، وبعد ما هتتشرب هرجع افتح لها الشوايه، هتبقى احلى فراخ ان شاء الله. تبقى كلها غرقانه كده. وههزها تاني واجيب بقى الجبنه الموتزاريلا احطها على وشها بقى. فظيعه، دي جريمه في المطبخ. النجريسكو دي جريمه اصلا. العيال واقفين صايمين. بس كده هدخلها بقى الفرن قبل المغرب بحاجه بسيطه خالص، يعني ساعه ما بتاخدش حاجه لان كل حاجه فيها مستويه. فهدخلها بقى الفرن وخلاص. بس قبل ما ادخلها الفرن لازم امسح كل حاجه طالت الصينيه عشان ما تعملش ريحه حريقه بقى كده وتبقى محروقه وشكلها مش حلو في الصينيه. المكرونه خلاص النجريسكو طلعت خلاص من الفرن اهي، لسه بتغلي لسه بتفقفق اهي. جريمه زي ما قلت لكم. المفروض ان انا ما تتقطعش دلوقتي، بس انا هقطعها، يعني هاخد منها قطعه كده علشان ايه اوريها لكم شكلها ايه من جوه. طبعا هي كده مش هتبقى ماسكه نفسها، انما هي المفروض ان انت بتسيبيها شويه لما ايه لما تبرد. بصي اهي جريمه، والله جريمه جريمه فظيعه فظيعه. شوفي جريمه. جربوا الوصفه، ولو عجبتكم ما تنسوش بقى تفعلوا الجرس وتعملوا لي سبسكرايب ولايك وتشيروا الفيديو عشان يتشاف. وجربوا الوصفه كده واكتبوا لي في الكومنتات ايه رايكم فيها، عجبتكم ولا ايه. وبالهنا والشفا.